السلام عليكم. كيف حالكم؟ عملت اليوم كيك التمر بطريقة بتشهي. جربوها رح تحبوها وتدعولي. في صحن كبير أضفت كوب سكر، 3/4 كوب زيت نباتي، وخلطتهم بالخلاط لحد ما امتزجوا. في صحن آخر أضفت 5 بيضات، فقستهم وحدة وحدة عشان أتأكد إنه كلهم سليمات. أضفتهم بالتدريج على خليط السكر والزيت. تأكدت إني خلطتهم كويس. في صحن تاني كوبين طحين، ملعقة صغيرة بيكربونات الصوديوم أو الكربونة، ربع ملعقة صغيرة بيكنج باودر، ملعقة صغيرة هيل مطحون، ملعقة صغيرة قرفة، نص ملعقة صغيرة جوز الطيب، وحركتهم كويس. بعد هيك أضفت الطحين على خليط البيض على دفعتين. حركتهم يدوي لأنه الخلاط ممكن ما يتحمل. استخدمت كوب من التمر المعجون أو المطحون، وقبل هيك دفيته بالميكروويف عشان يصير أطرى وأسهل بالتحريك. أضفتهم على الخليط، حركتهم بسباتيولا أو بملعقة خشب. بعدها أضفت علبة صغيرة 7 أب مقدار 250 ملي. ضليت أحرك لحتى الخليط تشرب كل السائل. ما تخافوا، هون مع استمرار التحريك رح تزبط ورح تصير زي هيك. آخر خطوة أضفت نص كوب من الجوز أو عين الجمل بعد ما قطعته أرباع وحركته. حميت الفرن 10 دقايق على حرارة 180 درجة مئوية، ودهنت القالب بالزيت والطحين. أنا بصراحة بحب هذا القالب لأنه شكله كتير حلو وبيطلع فيه الكيك بشهي. أتوقع إنه مصنوع من الجرانيت، بصراحة كتير عملي وسهل بالتنظيف. صبيت الخليط لحتى نص القالب تقريبا، وزاد عندي من الخلطة صبيته في أكواب، لأنه ما لازم الكيك يكون واصل أكتر من نص القالب لأنه راح ينفش كتير ويمكن كمان ينكب من الجوانب. حطيته بالفرن من تحت لمدة نص ساعة. اتأكدت انه استوى باستخدام عود الأسنان. ممكن يحتاج أكتر من نص ساعة حسب الفرن اللي عندكم. شوفوا ما شاء الله كيف طلع شكلها. ريحتها اشي خيالي، يا ريت لو بقدر اوصل لكم الريحة. طعمها كمان كتير روعة مع كاسة شاي. وصحتين وألف عافية، وتابعونا دايما على قناة Delicious Food مطبخ ميس. إلى اللقاء.